عبي قلبي حنيه واملى عيوني بلقيه واشيل الليل كتير بواويل واشيله كمان دعاتي نهار يا ست الدار يا ست الدار يا طلعت صح شمسيتي ونزلت روحي في رحيتي وبعتال الطيوف مرسال تقول شد الكفاح والحيل ولا مرة يا ولد تميل وانا اشوفك في موج النيل واشوفك تاني نص الليل تغطي الولد بالاذكار يا ست الدار يا ست الدار. من شباك الدور التاني لبيتنا النجم وقف التندة يجي الصوت لودان حنين اخد كل عريس الطين كل حصنة البوس والقش حجر الضيق والمترجع واطلع اجري على مصطبة فاضية ومشغولة قاعدة تقلب في المواعيد غسلت من على وش الطين كلت شبعت شربت ونمت جنب العشة تخيط توبي او بتوكل في الكتابين فوق السطح تلم العكش باتت سهرانة بتتنجل من المقعد للزير الساجع وتبل في جرت بطرحتها نشف الزير ملته بدمعتها كانت تطلع كفا فاضي وانا كفي في اطراف طرحتها في جلبيتها دايما ماسك توصل غطها تلم الساقط من نخلتها وبايدها تفصص عدوتها مع بصلتها او فجلتها ترجع شايله ماسكه في ايدها شريط متكرر وانا عالضربه بين سكتها على شمعتها وحنيتها شاب العود شاب العود وبقيت دنيتها بقيت حجتها بعد ما نار الفرن عمتها ونار شمسية الغيط ضربتها قلب الضخم من كوانينها كبد تليف هد كيانها قلت حجلها وحرطت في تحتيها انجلها حمل الصرة من مواجرها لكن كان الحزن سببني استكترني عليها لحقني نفسي بيد كانت ناعمة ماسكة في طرف طول طرحتها هي اللي شالتها وغطتها بعد ما كل انواع الدواء ملتها شكرا